أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. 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 فيما أنت من ذكراها. فيما أنت من ذكراها. فيما أنت من ذكراها. فيما أنت من ذكراها. إلى ربك منتهاها. إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا عشية أو ضحاها. كأنهم يوم يرونها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. فيما أنت من ذكراها. إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. جزاك الله.